ايوه. اليوم شفت هذيك لي بارتيتو كيما قلت لك نزيدو اسمو اون دوزيام بارتي اون سي كونسون اون بارل سور لو كوتي تاع الاسلام بوليتيك الاسلام السياسي نزيدو نكوليو هذه ونكوليو تانيك باسكو لامباكت لي كيسيون تاعك تمدها لنا انت تو في اون موديفيكاسيون تبعثها لنا نشوفوا باغ اكزومبل tu la mets dans ta page après la semaine prochaine ولا au milieu de la semaine وقت ما يكون عندك طون ليبريتو on va faire كيما الزوم هذه نطلعوا تانيك عندك ça sera اللايف تاع بجوج سوايع ولا 3 سوايع. نو ماشي زوم تطلعوا بالواحد نديروا ان سوجي هكذاك شغل لي زانترفونون هكذاك وازار مي انا نطلع واحد منكم وزاد شي باه ندير هكذا واحد ليكيليبر هكذا ندير اون سيغتان بالونس بين لي بارتيسيب. اوكي داكور نوجدوا روحكم ونطلعكم بالواحد داكور مي هكذا جوسكا ماتون لي زيدي نتاعكم راكم عطيتوني 2 ولا 3 زيدي سي با الحق تعبد البقره تاعك وتشرب حليبها بصح ما عندكش الحق تفرض عليا حليبها نشربو. هذه هكذا نعرف انا العلمانيه الجزائريه كيفاش تعرفها يعني جو فوا با اون اوتر فاسون. هما اصلا ما يفرقوش بين الدوله وبين النظام وبين مؤسسات الدوله وما يفرقوا والو حتى الحكومه ما يفرقوا والو ما يفرقوش كاع تتفاهموا ندخلوهم دون دي ديتاي كي لي ديباس. الله غالب عندنا مجتمع الله غالب. بارطاجي لو لايف باش يجوكم الناس واحد اخرين داكوغ. لا ما تبارطاجيوش اللايف باسكو يقصوا ما تبارطاجيوش اللايف. داكوغ ام سوري اوكي وابتدينا انا بواحد القوم يعني الله غالب خاطرك شو واحد ينحيو بعد نحيو هو يدير لي زانترفونسيون ديالنا يا اخي هكذا نو puisque راح ينحي شنو فاهم جو دير ان شوز moi je pense que entre nous moi je pense que la laïcité a un sérieux problème parce qu'elle n'a pas face à elle seulement le peuple algérien. C'est toute une idéologie, toute une religion. L'islam, il se définit comme une idéologie, tout simplement, une formule de tout ce qu'on fait dans notre vie. Alors que la politique se définit aussi comme une façon de gérer les affaires de la cité. Du moment où on a deux concepts qui se définissent comme ça, automatiquement, on doit se préparer, que l'on veuille ou pas. C'est une collision idéologique. انت تظل العلمانيه اخي شفنا في اللايف عند علي اون لي زافي الناس مثقفه يقول لك بمبادئ ils ont osé dire باللي نديروا علمانيه بمبادئ اسلاميه اخويا ايمن ما سمعتهاش. بالك كريم صدق انا ويا من قبل مراد ثانيك هي اللي حكيت معاه شويه اكثر منكم اون بريفي اون بو سو بيرميتر دو تو دير مي قدام الناس نريحو كيما راهو مراد دركا كيما راهي صابرينا دركا كيما راكم كامل بور دوني هاد ليماج هذه سن دو نو ميم سي ال نو لي با باه الناس يقدروا يسمعوا الافكار نتاعنا. النهار الاول يسبك ويبقى يسمعك، النهار الثاني يسودي بتات كيلا ريزون، النهار الثالث يخدم شويه عقله، النهار الرابع يلقاه في وسطنا هنايا وحتى هو ولا يخدم كيفنا. دونك سي اون فو انفلونسي لي جون c'est de cette façon que ça doit se faire. انا برك ندخلها مع الانترفونسيون ديالي. Vas-y, c'est vraiment. بون حنا نورمالمون ما ناتاكيوش. دوك انا حبيت نهضر على ليدي انه حنا سفرينا من لي اسلاميست في لي زاني 90 سي لا بروف، وسفرينا من 20 سنه ولا 30 سنه من لي ميليتير، بصح مانيش حابه نهضرها هكذا باش ما يطاكونيش tu vois. Non, tu peux dire ça parce que la victimisation elle joue en notre faveur surtout faire l'affaire. دونك تمسكنوا حنايا حقرونا ظلمونا قتلونا عذبونا مسكرونا. اوكي مليحه هذه فازي صابرين. اوكي مي في الوقت يفو دير لي زاني 90 باش تحشيها لهم وفات بعد لي زاني 90 جاء حكم بوتفليقه اللي كان تقريبا حكم عسكري. سفرينا من تدهور الاقتصاد في الجزائر، وسفرينا من لا ميزير، وسفرينا من بزاف صوالح اون رياليتي، ماشي غير كنا في حرب اهليه ومن بعد دخلنا في ميزيريه بون دوك نهضرها بيان. ومام استخدام الزوايا شغل دوك نقول لك كريم افكار تحترم الإنسان، أفكار تمشي مع حقوق الإنسان، أفكار تسمح لنا نعيشوا كإنسان في الجزائر. وهذا ما كان. تري بيان نزيدو رانا ستري تاع تيتانيك هذيك ونعاودو نبكيو. معليش صبرينا قلت لي ديري فيكتيماز مليحة صبرينا. شوف ندير تعقيب على واش قلتي. يقولوا لك الإسلاميين ما حكموش الدولة اللي كانت تقتل. ثانيا يقولوا لك بوتفليقة
يعني ما تحالفش مع العسكريين. نعرفوا العقليه تاعهم. على بالي. اون لي كوني تري بيان. نو كريم كمال بلوتو كمال. هذوك هذوما الناس اللي مبلوكيها ما نعرفش. ما عنديش انا اللي يقولوا الهضره هذه. هذه لا الجبهه الاسلاميه في الانقاذ عندي غازي مراد. ايمن لا بروشين ايتاب اسكو شوف تري بيان. شوف انايا راح من الحكايه هذه اللي رانا مدايرينها كامل راح نهز با بلوس دو 15 مينوت 10-15 مينوت داكور. نتايا هذيك الانترفونسيون تاعك الاولى لا بروميير بارتي فيها بلوس دو 30 سكوند كيف صبرنا دونك 30 ça va nous donner à peu près 5 minutes. من بعد لي كيسيون هذوك لي كيسيون كي سون posées par Ztosha هذوك vous pouvez tous intervenir et répondre بالواحد. ريبوندي مراد ريبوندي صابرينا كمال وبارك الله. تري بيان دونك واش راح نديرو حنايا دركا اللي قاعد يهضر فيه كمال هما لي رياكسيون ديال لي كومونتير اللي راح يبيبليو دونك نسبقوا لهم حنايا هذا الشيء. يبدا يقول لك علاه ما قلتلوش وعلاه ما درتوش. هذه الحكايه هذه نسبقوها حنايا من درك. دونك انايا كي نبدا هذاك لو لايف ان توكا لا فيديو اللي راح نبارطاجيها نهز كالكو بارتي من لي كيسيون هذوما اللي مرحبا به نهز كالكو هكذا. نو ممنوع وقعك قلت نو اليوم اللايف تاع لي لايك تاع لي لايك تي اون لايف سور فيسبوك. وي او سمعك قلت له سمعك قلت له احنا ما نقدروش نشاركوا واسمه الاسلام السياسي راه ممنوع تما ديريكت طلعك ديريكت. بون انا لا وقتها نهضروا على العلميه. لا وقتها نهضروا على العلمانيه دركا قبل ما يطيح النظام لازم تكون عندنا خريطه طريق واضحه. ما يلزمش تتعاود التسعينات من بعد ما تنفتح المجال السياسي نلقاو انه الديمقراطيين راهم مهمشين. لازم من دركا نحطوا خريطه الطريق، خريطه ما فيها لا اسلاميين لا عسكريين باش نمشوا في تطبيق في تطبيق باش نمشوا في تطوير الجزائر وتحسين السياسه في الجزائر. Très bien. كيما هكذا بعد خاوتنا كم la réponse brève, nette et précise. Je peux faire une petite réponse? Bien sûr. même كارلوس يجاوب. هذا وقتها لا خاطرش ما لازمش نطيحوا في ما واش صرنا في سنوات نهاية الثمانينات والتسعينات أين ناس دخلوا ومارسوا السياسة باسم الدين ووصلنا يعني إلى عشرية سوداء. طيب بارك الله. الديمقراطية الآن يعني يجب حماية الديمقراطية، وحماية الديمقراطية تعني حماية مؤسسات الدولة. Très bien كمال. خونا كارلوس مرحبا بك والسلام عليكم. تفضل خويا. خويا أيمن أنا نقول بلي سامحوا لي برك كهضروا بالواحد كارلوس ومن بعد قاسي انت ثاني tu auras la chance de dire ce que tu veux. نقدروا نقولوا بلي 90% من الشعب الجزائري مسلمه وبالتالي الاغلبيه نتاع هذا الشعب مسلمه ونظن انه الاغلبيه ثانيك ما تساعدهاش هذه الفكره نتاع العلمانيه. كيف نريد نحن ولا كيف تريدون انتم كعلمانيين ان تفرضوا هذه الايديولوجيا ولا هذا الطرح الوغ كنتم هما الاقليه وهم الاغلبيه ما همش قادين به. اولا باسم مجموعه الجزائريين لايك يونيتو انا ارفض ان اقول او ارفض ان اتلقى هذه الكلمه بلي انتم اقليه وهما اغلبيه. اول شيء احنا جزء من جزء المجتمع الجزائري وكما تشوفوا كل مرة اسمح لي برك كالكو زانديس هكذا وكالكو اوتور كي بوف vous aider. اول حاجه قول بلي ماشي شرط قول بلي العلمانيه سي با اون ريليجيون ماهيش دين في حد ذاته. دقيقه يقدر الانسان يكون مسلم ويكون علماني. لو فات انك تقول لي اغلبيه حنايا نقدروا نكونوا كامل مسلمين ومع هذا الطرح. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه لو فات انه انا نقول بلي حابين تفرضوا هذا تغليظ ماكش حاب تفرض. الاسلامويين هما اللي قاعدين يفرضوا بالعنف بالضرب بالقوه وشفناهم في رمضان يضربوا الناس ياكلوا رمضان شفناهم يتعاملوا مع الناس اللي مش مسلمين. دونك حنا ماناش حابين نفرضوا. حنايا عندنا فكره رانا قاعدين نطرحوا فيها باسلوب راقي ومحترم بكل سلميه. اللي يتقبلها من حقه ومرحبا به معنا واللي ما يتقبلهاش هذا ثانيك من حقه ونحترموه. دونك حاول تمشي دون سو سونس. داكور تفضل خويا. انا جو لاس لا بارول بور كمال وي نو ما سمعتش